ودك بمكنسة قوية ومريحة وبدون فضل أسلاك؟ المكنسة اللاسلكية خيارك المثالي. قوة شفط 200 واط تضمن لك تنظيف عميق مع تشغيل لاسلكي وبطارية تدوم لفترة طويلة بدون انقطاع. تجي مع شاحن سريع يضمن لك إعادة الشحن بأسرع وقت، بالإضافة إلى عدة ملحقات تناسب كل احتياجات التنظيف، من الأرضيات للسجاد وحتى الأماكن الضيقة والزوايا الصعبة. خفيفة وسهلة الاستخدام، وعشان شاشتها الكبيرة تقدرين تتابعين حالة البطارية وتشوفين متى تحتاج شحنها. وفوق هذا فيها ميزة التذكير لما يوصل وقت التشغيل إلى 10 ساعات. مستعدة تخلي التنظيف أسهل وأسرع؟ اطلبيها الآن وجربي الفرق بنفسك.